بقول لك ايه تعرف حوده؟ حوده؟ لا ما اعرفش. ما تعرفش حوده؟ بقول لك ايه، تعرف حوده؟ فوده؟ حوده؟ لا برضه. يا حوده، هو ده اللي يعرف حوده يا حسن. بقول لك ايه، تعرف حوده؟ حوده؟ ما تعرفش حوده؟ لا ما اعرفوش بجد؟ والله. ازاي؟ نزلنا النهارده سالنا الناس تعرف حوده ولا ما تعرفوش. انا شخصيا ما اعرفش حوده، فنزلنا دورنا في وسط الناس. تعالوا نشوف الناس قالت ايه. تعرف حوده؟ لا. طب انت تعرف حوده؟ بلاش انا. ايه يا عم؟ بلاش. تعرف حوده؟ لا ما اعرفوش. انت تعرف حوده؟ خالص؟ خالص. اذكر 3 اعمال للفنانه سما المصري. سما المصري هي مش فنانة اصلا؟ اه. امال ايه؟ رقاصة. يعني شوف الراجل ده قاعد ازاي. الراجل بقى لما اقول له بنتك هتشتغل فتاحه قلبي. ما اعرفش. ولا عمل؟ ولا عمل. اذكر اي تحديثات للفنانه سما المصري. اذكر اي حاجه للفنانه سما المصري. ما اعرفهاش اصلا. طب اذكر ما تعرفش سما المصري؟ خالص اسمه بس مش اكتر ولا اقل. مش مصري؟ مصري. بس ما تعرفش سما المصري. وبتتابع على الاخوان والسلفيين. تمام. وايه تاني يا محسن؟ مرتضى منصور. حلو جدا. بما انك متابع الفنانه، ايوه، ايه الجديد بالنسبه لها؟ ان حوده جايه من تحت. من تحت فين؟ تحت السلم. هو في كليب جديد بتقول ان هي هتصوره او بدات تصويره، بس احنا ما نعرفش اي تفاصيل عنه. انت عندك اي تفاصيل؟ مش اللي هو بتاع حوده جاي من تحت. هو اسمه ما بلاش يا حوده. ما بلاش من تحت يا حوده. هو ده سما المصري. والله انا سمعت اخر حاجه كده كان بلاش من تحت يا محمود، حاجه زي كده صح؟ لا ده موجود. حمودة عشان عنده حموضة حاجة كده. ايه؟ عنده حموضة. تفتكر من تحت دي معناها ايه؟ ايه؟ قلت له نيتكم وحشه صح؟ اه. من ده في ناس بتقول ان هو كان واقف تحت فهي عايزاه يطلع فوق، او كان واقف تحت عايزاه. بلاش من تحت، الراجل واقف يندى عليها، قالت له بلاش تندى من تحت اطلع. يعني انت ليه نيتكم وحشه؟ والله في اغنيه جديده هتعملها بتقول يا محمود انا مش عارف هاخده من مش هاخده من تحت. يعني تقريبا انا شايف في ايحاءات كده شويه. بيقولوا يعني اللي في حاجه تانية هتعملها بتقول مش من تحت يا عبد او يا حوده. شفت؟ اشرح لنا كده وجهه نظر الكليب ممكن يكون عامل ازاي؟ عايز شرح ايه؟ يا ابني مالناش دعوه احنا بالكلام ده. روح هو لا هو شارح نفسه. ازاي؟ هو شارح. في ناس شرحته غير اللي احنا مفكرينه خالص. احنا نيتنا مش كويسه. انت طب تفتكر الكليب ده هيصوروه فين؟ هيصوروه ورا مصنع الكراسي، يعني ما فيش مكان تاني بصراحه يعني بعد الاسم. مش عايز تقترح اي اسم تاني للكليب؟ اطلع فوق شويه يا حوده يعني. او انزل يا حوده. او كده تحت اطلع احسن. يقف هو قدام بيته وهو ينده وبتاع وتقول له بلاش من تحت يا حوده اطلع. الكليب كله من تحت البيت. من تحت. من تحت ايه طيب؟ انت عايزه من تحت البيت؟ طيب يا عم. انت تفتكر بلكونة. الكادر اتاخد من البلكونة او في البلكونة على ربنا يستر علينا بعد الكليب.